راحت ناحية الباب علشان تمشي، بس فجأة مسك ايديها بقوة. بصت له وشافت ان عينيه بقت بيضة تماما، ما كانش فيها النن الاسود اللي عندنا. دينا صرخت وقالت سيبني سيبني ارجوك امشي. قرب من وجه دينا وقال لها هما جايين كلهم، هيجوا، لازم يجوا كل ليلة ويزوروني. زمان كانوا بيخافوا مني بس دلوقتي بقيت بحب صحبتهم. بص هناك اهم وصلوا، وشاور ناحية الشباك، واللي دينا شافته خلى قلبها يقع من الرعب. اقعد يا امجد، انا عايز اناقشك في مقال جديد عن مكان لازم تزوره. دي عزبة ملك شخص اسمه شاكر الجنيدي، هو عايش هناك لوحده بعد وفاة اخوه الكبير جمال. العزبة دي ورثوها عن والدهم بعد ما مات، والعزبة بتحتوي على قصر وبيت كبير، بس البيت ده ما كانش في حد عايش غير اخوه جمال، وبعد وفاته ما بقاش اي حد بيروح هناك. الناس بتقول ان البيت ده بقى مسكون بسبب ان جمال ضرب نفسه بالنار جوه البيت ده، واهل المنطقة بيقولوا ان روحه لسه عايشة هناك. انا عايزك تكتب مقال عن الموضوع ده بناء على تجربتك الشخصية، فهل انت مستعد للمهمة دي؟ طبعا. الاسبوع اللي بعده وفي يوم مشمس بدأت الرحلة، واللي استغرقت وقت طويل. ولما وصلت للمكان وخرجت من المطار شفت راجل واقف عند البوابة جالي وفي ابتسامة كبيرة على وجهه، وكان لابس ملابس سواقين. اهلا بيك يا فندم، السيد شاكر مستنيك في العزبة، اتفضل معايا. ركبت جوه العربية وولعت سيجارة وسألته عن اسمه. أنا كارم، أرجوك استريح، هنوصل العزبة في خلال 2:25 دقيقة بالكتير. وقتها كنا في وسط المدينة، بس أنا كنت مستني أشوف الحقول العميقة المشهورة في المنطقة دي. كنت قادر أحس بالهواء البارد وهو بيعدي من جنبي. السواق فعلا كان عنده حق، الموضوع أخد تقريبا 2.5 ساعة علشان نوصل للمكان اللي في العزبة. بمجرد ما وصلنا المكان كله والمناظر الطبيعية رجعتني سنين كتير لورا، وحسستني براحة نفسية ما حسيتهاش قبل كده. بعد السفر في طرق متعرجة محاطة بالحقول من كل اتجاه وصلنا أخيرا للقصر. الدنيا كانت ليلت، بصيت في الساعة كانت 5:30 مساء. راجل بدقن كان واقف جنب البوابة الخشبية الكبيرة للقصر وكان بيدخن بايب. السواق وقف العربية وأنا نزلت، والراجل قرب مني علشان يرحب بيا. أهلا بيك يا مستر أمجد، أنا شاكر جنيدي صاحب العزبة. ده شرف ليا أن أكون في استضافتك. الأرض اللي كان عليها القصر ده كانت واسعة جدا، والقصر من جوه كان خيال، كان مليان لوحات زيتية ضخمة وأنتيكات غالية. فضلت ماشي لحد ما وصلت لغرفة المعيشة، قعدنا وفي خادم صبلنا مشروب وقال العشاء هيتقدم قريب، وأنا رتبت لك أوضة الضيوف عشان تبات فيها، اعتبر البيت بيتك. شكرته على كرم الضيافة، وبسبب الرحلة الطويلة كنت بدأت أحس بالتعب، وكنت بصراحة عايز أروح لأوضة النوم وارمي نفسي على السرير. بعد شوية العشاء نزل. عمر ما شفت أطباق لذيذة كتير على ترابيزة واحدة زي كده. صالة الأكل كانت كفاية إنها تعامل أي حد أكنه ملك، خروف مشوي وفراخ باربيكيو وعيش مخبوز طازج وأنواع مختلفة من السلطات والأسماك والحلويات. كل اللي الواحد ممكن يتخيله تقدم على العشاء، وكل واحد فيهم كان طعمه خيالي. بصراحة كنت جعان جدا بعد رحلة السفر الطويلة دي، فأكلت كل اللي أقدر عليه. وكمان السيد شاكر كان واضح إنه جعان وأكل كتير برضه. بعد العشاء شكرته تاني إنه استضافني، وبعدها استأذنت ورحت على أوضتي. الأوضة بصراحة كانت فريدة من نوعها، كان في سرير أبيض ناعم وكنبة جنب الشباك الإزاز اللي بيخليني أشوف الحقول الواسعة من بره، والدفاية خلت الأوضة دافية كفاية. غيرت هدومي ولبست البيجامة وعلى طول نطيت على السرير. ما أخدتش وقت طويل لحد ما رحت في النوم. الصبح لما صحيت أخدت شوية وقت علشان أستوعب إني مش في بيت الصغير المكركب. نزلت وفتحت شبابيك أوضتي. الحقول من بره كانت خيالية، كانت بتحسسك براحة نفسية. وبعد شوية جالي الخادم علشان يبلغني إن السيد شاكر مستنيني في الصالة، وكمان كانوا قدموا الفطار. لما رحت هناك شفت سيد شاكر بيشرب سيجارة. أتمنى تكون نمت كويس. بصراحة نمت كويس جدا، المكان هنا هادي بعيد عن دوشة الزحمة والمدينة. ده حقيقي، بس ما اقدرش اوافقك على كل اللي بتقوله، لان بالرغم من المنظر الخلاب بس لو بدأت تعيش هنا ممكن يجيلك بارانويا من الاحداث الغامضة اللي بتحصل في القصر ده. فاسألني عن اي حاجة عايزها عشان المقال اللي بتكتبه. أول سؤال ليا هو إيه اللي حصل في القصر بتاعكم؟ هل فعلا هو مسكون؟
انا ما شفتش حاجة، بس اهل المنطقة بيقولوا انهم سمعوا خطوات تقيلة جوه البيت بالليل، كأن في حد ساكن هناك. بعد وفاة اخويا انا بطلت اروح هناك، كل شهر بزور المكان ده عشان اطمن عليه بس دايما كنت بروح الصبح، عمري ما حسيت بالحاجة اني اروح هناك بعد المغرب. طيب هو أخوك اتوفى إزاي؟ دي حادثة حزينة، أخويا جمال فقد عقله قبل وفاته. أنا معرفش السبب لده، بس هو بقى غير مستقر نفسيا. حاولت أخده للدكتور بس هو قفل على نفسه في البيت ده، قضى كل وقته هناك لوحده في الغابات دي. أنا آسف إن خليتك تعيش الذكريات دي تاني، بعتذر ليك. لا ده عادي. أنا كنت عايز أطلب إذنك. إذني في إيه؟ أنا عايز أبات في البيت ده النهاردة، ده هيساعدني أجهز للمقال بتاعي، بس ده لو أنت هتوافق على طلبي. مفيش سبب يخليني ما اسمحلكش تبات هنا. بعد الفطار خرجت برا وعملت جولة في المكان. كان لازم أوصل للبيت ده قبل الغروب، لأن الكل كان بيخاف يخط هناك قبل الضلمة. الخدم كانوا بيحطوا شنطتي وشوية ترتيبات في العربية. عرض عليا إن أتعشى معاه الليلة دي، بس شكرته وقلت له إني لازم أمشي. وإحنا في طريقنا سألت الخادم: هو السيد شاكر قال لي إنك كنت أول شخص يشوف جثة جمال، ده فعلا حقيقي؟ أيوة يا فندم صح، ده كان مشهد بشع جدا. جمال كان ممدد على كرسي ودراعاته مفرودة في الناحية اليمين والشمال، ووجهه كان غرقان دم وبيبص لفوق. الدم كان في كل مكان حرفيا، وكان الشيء الأصعب هو إن مخه كان خارج لبره، والمسدس اللي ضرب نفسه بيه كان واقع على الأرض. كان أبشع مشهد شفته في حياتي. السائق غمض عينيه من الرعب. أنا ما قلتش أي حاجة تانية. الضباب بدأ يسيطر على المكان، ولما وصلنا البيت وعواء الكلاب والحيوانات البرية المختلط مع صوت صرصور الحقل عملوا الجو المثالي لفيلم رعب. نزلت من العربية والسواق قال لي: خد بالك على نفسك، هاجي الصبح علشان اخدك من هنا. وبعدها ودعني ومشى. فضلت واقف عند مدخل البيت وانا براقب السواق وهو بيبعد وبيختفي في الضباب. وبعدها دخلت جوه. نور القمر كان مالي البيت كله. رحت على طول لمكتب جمال واستريحت هناك. قعدت قدام الشباك على الكرسي، كنت شايف المكان المظلم الواسع وسماء الليل الصافية. ولعت سجارة، وفي إضاءة القمر عينيا جت على ترابيزة في الناحية التانية. كان في كرسي خشب جنبها. خمنت إن ده نفس الكرسي اللي ضرب نفسه بالنار عليه. بصراحة حسيت إن جسمي كله أشعر. الوقت عدى بس مفيش أي حاجة خارقة للطبيعة حصلت. أدركت إن كل اللي بيتقال ده إشاعات. وبعدها رحت على السرير وغمضت عينيا بيأس ورحت في النوم. مش فاكر بالظبط عدى قد إيه، بس أكيد كنا بعد منتصف الليل. المكان كله كان غرقان في السكوت التام، وفجأة سمعت صوت خطوات في الطرقة بره الأوضة. كان حد ماشي بره الأوضة. أنا ما نورتش نور الأوضة، نور القمر كان مصدر الإضاءة الوحيد لرؤية الحاجات اللي حواليا. باب الأوضة كان مفتوح شوية. فجأة الخطوات دي بدأت تقرب، وفي خلال ثواني شفت راجل واقف قدام الباب. ما كنتش شايف وجهه بوضوح، وسألت: مين هناك؟ ازاي تجرؤ وتسألني؟ السؤال ده في بيتي. ما كنتش متوقع ان ده حقيقي. كنت مرعوب وخايف، بس لسه بحاول احافظ على هدوئي لان كنت عايز اعرف الحقيقة. وفي اللحظة دي ادركت ان اللي بيتكلم ده هو جمال نفسه. انت ليه قتلت نفسك كده؟ انا كنت حزين، ما قدرتش اكمل حياتي اكتر من كده، وكان لازم اتخلص منها. طيب انت مرتاح دلوقتي؟ اكيد مرتاح اكتر من الاول بكتير. بس قطع الحوار ده لما شفت شخص تاني واقف عند الباب. قمت ومشيت ناحية الباب وبقول: شاكر، انت بتعمل ايه هنا؟ بس قبل ما اكمل كلامي شفت شاكر واقف وبيرتجف، كان بيبص ورايا وجهه شاحب. لفيت وبصيت للي هو كان بيبص عليه، وشفت راجل وجهه ملطخ بالدم واقف جنب الشباك. مخه كان خارج لبره وعينيه الشمال كانت نازله. نطق بصوت شيطاني وقال: انت كذاب، انت خدرتني الايام وقلت للناس اني بتجنن، بس انت كنت عايز ثروة العيلة بسرعة، وده السبب اللي خلاك تقتلني. شاكر حاول يتأسف له: انا اسف يا جمال، ما كنتش اقصد اقتلك،
أنا موافق فعلا إن خالتها تبان انتحار، بس أرجوك سامحني، أرجوك سيبني أمشي الليلة دي. لا مش هسيبك تمشي، الليلة دي انت اتسللت للمكتب وانا مغمى عليا بسبب الحبوب المنوم اللي كنت بتديها لي، حطيتني على الكرسي وضربتني بالنار في راسي وبعدين غسلت جريمتك. انت خليتها تبان انتحار وانا كنت مستنيك تيجي هنا مرة واحدة بس وشوف مين هينقذك دلوقتي. شاكر صرخ بأعلى صوته وحاول يهرب من المكان، بس قدام عينيا حاجة شالته في الهواء ورمته بكل قوة على الأرض. راسه اتعورت وبدأ ينزف، كان بيصرخ بيحاول يستنجد، وأنا كنت متجمد في مكاني مش قادر أتحرك ولا أنقذه. وفي قوة تانية غير معروفة فضلت تشيل دماغه وتخبطها بكل قوة على الأرض لحد ما مخه خرج بره راسه. قعدت على الأرض مصدوم ومش قادر أتكلم. جسم شاكر بيرتجف كام مرة وبعدها بقى جثة هامدة. بصيت لروح جمال، قال بصوت شيطاني: أتمنى تحكي حكايتي. وبعدها اختفى في الهواء. اضطريت أواجه الشرطة في التحقيق، وأنا في الليلة دي كنت عامل حسابي وكنت مشغل المسجل علشان أسجل كل حاجة، ورغم إن ما كانش فيه أي تسجيل لصوت جمال، بس اعترافات شاكر واللي كانت ظاهرة بوضوح في التسجيل هي اللي حررتني. بس ما حدش كان ممكن يخمن هو مات ازاي بالشكل البشع ده. الشرطة لسه بتحقق، بس اعتقد ان روح جمال ما بقتش هناك خلاص، لانه عمل اللي عايزه واخد بطاره. أنا لسه مستلم شغل جديد في إحدى القرى في مزرعة. شاب عنده 28 سنة خريج كلية الزراعة. اضطريت أنقل للقرية دي علشان أشتغل مدير للمزرعة. أمي كانت قلقانة لأني هعيش لوحدي تماما وكمان في مكان بعيد عنها، بس أنا طول عمري بستمتع إن أكون لوحدي. كان عندي حبيبة بس فركشنا من كام سنة، ومن وقتها وأنا بفضل أكون سنجل لحد ما أقابل حد جديد يستاهل. في صباح يوم الأحد وصلت للمزرعة اللي هستلم فيها وظيفتي الجديدة، وفي موظف قابلني واللي كان اسمه حسن. فرجنا على المنطقة كلها وبعدها أخدني للبيت اللي هسكن فيه. البيت كان فوق قمة التل، ما كانش فيه أي حاجة حوالين البيت غير جبال ضخمة ووديان منحدرة. المنظر من شباك أوضتي كان يخطف الأنظار. كنت بتمشى في المزرعة وأشرف على الإنتاج. وقت النهار كله كان مشغول كفاية، بس الليل كان مليان سكون، مفيش غير صوت الهواء وصوت حشرات وكائنات الليل. تقريبا المكان بيكون هادي تماما بعد غروب الشمس. أول أسبوع ليا عدى عادي من غير أي مشاكل، وبدأت أستمتع بحياتي في العزلة. بس فجأة الأمور أخدت منحنى مرعب. في ليلة صحيت على صوت حد بيدندن بصوت منخفض. حاولت أسمع بتركيز، كان صوت واحدة ست كانت بتدندن لحن غريب مش مفهوم. الصوت كان جاي من بره، فما كانش فيه أي حاجة أقدر أعملها. قلت إن كان دي بنت من القرية، بس كان غريب إنها صاحية وبتلف في المنطقة دي بعد نص الليل. بصراحة ما اديتش اهتمام للموضوع ورجعت نمت مرة تانية. تاني يوم خلصت شغل بدري وقررت أرجع علشان أخلص شوية أوراق مهمة. بدأت أمشي ناحية بوابة الخروج بتاعة الجنينة، وحسن رافقني في الطريق. وإحنا ماشيين وسط الجنينة سألته: هو في أي قرية قريبة من البيت اللي أنا ساكن فيه؟ بصلي بوجه مستغرب وقال: لا مفيش حد عايش هنا قريب من البيت، بس انت بتسأل ليه؟ مفيش، بس امبارح كان في بنت بتغني في الوادي، كنت سامعها من اوضتي. هي مش بتغني بالظبط، هي كانت بتدندن لحن غريب وغامض. في اللحظة دي حسيت ان وجه حسن اتغير وبقى مرتبك. لا اكيد ده صوت عواق بالليل او حيوان او اي حاجة، الصوت بيعمل صدى جامد، انا متأكد ان مفيش اي حاجة. وبعدها فضل ساكت وما اتكلمش طول الطريق. وانا بعدها رجعت البيت، بس كان عندي شعور قوي بالفضول ان اعرف مصدر الصوت، وخصوصا لما شفت حسن مرتبك لما كلمته عن الصوت ده. الليلة دي بعد العشاء قررت اني لو سمعت اللحن الدندنة ده مرة تانية هخرج من البيت واشوف بنفسي. عملت فعلا زي ما خططت، وحوالي الساعة 2 بالليل سمعت نفس الصوت مرة تانية.
كان نفس الصوت النسائي. مشيت على أطراف صوابعي لحد ما وصلت للبلكونة. الهوا كان بارد والضباب كانوا ماليين المكان كله. على قد ما عيني جابت ما كنتش شايف غير جبال ضخمة ونور القمر باهت ومغرق الوادي. وفجأة حاجة لفتت نظري، ولما عيني جت على بوابة البيت شفت بنت قروية واقفة جنبها، كانت بتبصلي مباشرة وبتضحك. كان في حاجة في ضحكتها أكنها سحرتني. معرفش وقفت أبصلها قد إيه وهي كانت بتدندن لنفس اللحن الغريب، وبدأت تندهلي وتشاور لي بإيديها. قلت لها بصوت عالي: انت محتاجة مساعدة؟ انت كويسة؟ ما قالتش اي حاجة، فضلت واقفة بنفس الثبات وبتبصلي وتضحك. كنت اقدر اقول دلوقتي انها جميلة جدا، بس بالرغم من كده كان في حاجة في شكلها مخليها مش مريحة بالنسبة لي. شعرها الطويل كان بيطير في الهوا. ندهت لي والمرة دي ما قدرتش اقاوم. خرجت من البيت وفتحت البوابة. البنت دلوقتي كانت واقفة على بعد 10 خطوات مني، بس كنت حاسس ببرودة شديدة، بس في حاجة في راسي كانت بتقولي لازم امشي وراها. البنت ابتسمت وبعدها ضحكت، وصوت ضحكتها عمل صدى صوت في الوادي كله، وقالت: انا تايهة بحاول الاقي طريق في الضلمة دي، ممكن تساعدني؟ بصراحة ما قدرتش اقول لها لا، فهزيت راسي. بيتي تحت في الوادي وانا خايف امشي في الطريق ده بالليل لوحدي، ممكن ترافقني لحد هناك؟ بصراحة ما اعرفش ايه اللي حصل، وقبل ما اقول ايوه رجليا بدأت تمشي لوحدها. البنت كانت ماشية قدامي وهي بتدندن لحنها السحري، وانا ماشي وراها زي الطفل المسحور. الطريقة اللي كانت ماشية بيها كانت تحسسك انها طايرة في الهواء، رجلها ما بتلمسش الارض. فضلنا ماشيين كده لحد ما فجأة توقفت عن الغنى، وفي اللحظة دي بس حسيت ان انا فقت من اللي كنت فيه. الدم اتجمد في عروقي لما اكتشفت انها ماشية ناحية حافة الوادي المنحدرة جدا. مش بس كده، دي كانت بتسحبني معاها طول الطريق. أدركت إن لو فضلت ماشي وراها كده هقع من المكان اللي ارتفاعه 1000 قدم جوه الوادي ومحدش هيلاقي لي أثر. قلت بصوت مذعور: انت واخدان على فين؟ وفجأة وقفت ولفت، وجهها اللي كان جميل جدا اتحول لوجه شيطاني. عينيها كانت خارجة لبره وجلدها كان شاحب والعظم باين من تحته. بدأت تضحك بصوت شيطاني ومسكت ايدي. بدأت اصرخ واحاول افك نفسي من قبضتها، بس كانت عمالة تشدني وتجرني ناحية الحافة، وادركت انها نهايتي. قربت من الحافة وكنت خلاص على وشك ان اقع منها، لحد ما فجأة حسيت ان حد بيشدني من لياقة هدومي. وقعت على الارض وبدأ يغمى عليا، وانا بغيب عن الوعي اكتشفت اللي انقذني ده هو حسن، وكل حاجة اسودت. تاني يوم ولما استرديت وعي، حسن كان قاعد جنب السرير والدكتور بيكشف عليا. حسن قال لي ان المكان ده ملعون. من زمان في بنت من القرية اللي جنبنا انتحرت من حافة الجبل اللي جنب البيت، ومن وقتها وروحها بتسكن المكان ده وبتحاول تغري الرجالة وتوقعهم في الوادي. انا قلت انك ممكن تقع في الفخ، علشان كده جيت لبيتك الليلة امبارح. انا اسف، كان لازم اقولك من بدري. ما قلتش ولا كلمة، كنت بس مستني ابقى احسن، وبعدها سبت الشغل فورا. انا مش هرجع للمكان ده ابدا. بس اللحن اللي البنت دي كانت بتغنيه صدى لسه في وداني، وكل يوم بسمعه بالليل. دينا كانت سايقة وسط العاصفة. البرق والرياح الشديدة خلوا السواقة صعبة جدا. نقط المطر كانت بتخبط في سيارتها. دينا قالت لنفسها: يا ريتني كنت سمعت كلام صحابي. دينا كانت في حفلة عند واحدة صاحبتها، ورغم انها ساكنة بعيد قررت تروح بيتها اليوم ده. صاحبتها قالت لها ان الاحسن تبات لان في عاصفة جاية، بس ما سمعتش الكلام وقررت انها لازم تروح. المطر بقى صعب جدا والرؤية شبه اتعدمت قدامها، وفجأة فلاش البرق ضرب قدام العربية، داست فرامل بقوة لدرجة ان العربية كانت هتتقلب. بصت في تليفونها بس ما كانش فيه شبكة علشان تطلب مساعدة. حست انها عاجزة تماما في المنطقة المقطوعة دي. مع ضربة تانية من البرق شافت بيت صغير على بعد مسافة من المكان اللي هي فيه. نزلت من العربية وجريت ناحية البيت، لأن ده كان أملها الوحيد علشان تنجو في الليلة دي. وصلت للبيت وهي بتنهج ونفسها كان شبه مقطوع، وفضلت تخبط على الباب: حد هنا؟ أرجوك افتحوا الباب. سمعت صوت خطوات جاية من جوه فخبطت تاني: لو سمحتوا ساعدوني، أنا تايهة، افتحوا الباب. وفجأة الباب بدأ يفتح وكان صوته عالي جدا.
أكنه باب قديم من سنين، وراجل عجوز بدقن بيضة فتح الباب وبص لدينا بعيون واسعة غريبة وقال لها: محتاجة ايه؟ أنا تايهة، لو سمحت عندك تليفون ممكن أكلم حد بس يساعدني؟ في تليفون في الصالة بس بيتهيألي مش هيشتغل دلوقتي، كل ما يبقى في عاصفة خطوط التليفون بتقطع هنا. بس بالرغم من كده الراجل وسع لها وخلاها تدخل البيت. كان بيت خشب صغير من غير كهرباء، كانت بس مضاءة من الشموع اللي كانت موجودة في كل مكان. جو البيت كان مخيف، ودينا راحت ناحية التليفون ورفعت السماعة علشان تطلب رقم صاحبتها، بس فضلت تحاول كتير لكن الخط دايما كان مشغول. الراجل قال لها: تقدري تستني هنا لحد ما العاصفة تهدى، وبعدها تقدري تسوقي وتمشي من الطريق ده هيوصلك لأقرب مدينة. دينا ابتسمت وقالت: تمام شكرا. وبعدها الراجل اداها قطعة قماشة علشان تنشف شعرها وقدم لها كاس في عصير. دينا قعدت جنب الدفاية وهي حاسة ببرد شديد، وبصت حواليها علشان تشوف البيت بوضوح أكتر، وسألت الراجل: أنا اسمي دينا، وحضرتك اسمك إيه؟ قال لها بصوت جاد وفي حدية: أنا جو، والناس بتندهلي بجو الميت. عين دينا وسعت على الآخر من الخوف وقالت بصوت مرتجف: إيه؟ وليه الناس بتندهك بالاسم ده؟ لما حد بيموت في المدينة اللي جنبنا بيجيبوا الجثة لبيتي. انت شفت الارض الواسعة اللي ورا البيت دي؟ المدافن المحلية بتاعتنا، وانا المسؤول عن دفن الميتين هنا، ودي مهنة عيلتي ابا عن جد، يعني بوضوح انا التربي. دينا قامت مفزوعة وقالت: ايه؟ انت بتخلي جثث الميتين في بيتك؟ بدأ يضحك ضحك هستيري. فدينا قالت: طيب انا ماشية دلوقتي، العاصفة وقفت. راحت ناحية الباب علشان تمشي، بس فجأة مسك ايديها بقوة. بصت له وشافت ان عينيه بقت بيضة تماما، ما كانش فيها النن الاسود اللي عندنا. دينا صرخت وقالت: سيبني ارجوك امشي. قرب من وجه دينا وقال لها: هما جايين، كلهم هيجوا، لازم يجوا كل ليلة ويزوروني. زمان كانوا بيخافوا مني، بس دلوقتي بقيت بحب صحبتهم. بص هناك اهم وصلوا. وشاور ناحية الشباك، واللي دينا شافته خلى قلبها يقع من الرعب. في خيالات سودة بره كانت جاية من ناحية الباب، وهي طايرة في الهواء وأصوات همسات خارجة منهم. دينا صرخت وزقت جو بعيد، وفضل واقف يضحك زي المجانين، والخيالات بدأت تصرخ وتضحك بصوت عالي. دينا كانت شايفة عينهم الحمراء اللي بتنور وأسنانهم الحادة. الخيالات كانت بتهجم على البيت، وهي جرت وفتحت الباب وجرت ناحية عربيتها. دخلت وقفلت قفل العربية. الخيالات فضلت تضحك، وضحكهم خلى دينا متجمدة مش قادرة تعمل أي حاجة. بصت على الباب آخر مرة وشافت جثة متعفنة واقفة هناك وبتشاور لها، وكانت لابسة نفس ملابس التربي. شغلت السيارة وساقت بأقصى سرعة وفي نفس الاتجاه اللي جت منه. بعد أسبوع أخيرا جالها الشجاعة إنها تحكي لصاحبتها عن البيت والليلة اللي قضتها فيه، بس اللي صاحبتها قالته لها سبب لدينا فزع. من سنين كتير فاتوا، من تقريبا 10 سنين، كان في شخص عايش على أطراف المدينة اسمه جمال. كان الشخص المسؤول عن دفن الميتين. كان دايما بيدعي إنه بيقدر يشوف الميتين، وكل الناس في المدينة افتكروا إنه فقد عقله من كتر ما قعد وسط الميتين. وفي صباح يوم من الأيام، واحدة ست كانت ماشية في نفس الطريق اللي جنب بيته، شمت ريحة بشعة في المنطقة، وتتبعت الريحة ولقيت إنها جاية من بيت التربي. الباب الرئيسي كان مقفول من جوه، فرجعت المدينة وقالت للناس على الموقف الغريب ده. أهل المدينة جم وكسروا باب البيت ودخلوا، ولقوا جثته متعفنة ومرمية على الأرض. واللي كان مرعب أكتر من كده هي عينيه كانت بيضة تماما، كأن ما فيهاش النن اللي عندنا. الدكتور قال انه غالبا شاف حاجة مرعبة ومات بسكتة قلبية. محدش يعرف هو شاف ايه بالظبط ولا ايه اللي حصل له، بس لسه لما حد يعدي من قدام البيت ده بالليل بيقدر يسمع صوت ضحكاته وصوت همسات غريبة خارجة من البيت.